صباح الخير. ويجيك واحد ويقول لك يابا سيد باسم لحمه هيك وجيب هيك وخلي هيك. لا عمي، هذا لحم الخروف بس باع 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 الترتيب وباع الشغل. صلوات على محمد وآل محمد. ايش قد؟ 50 نص خروف. بس غير انا ما احكي، انت جاي تسولف، جاي تحكي، روح العب بعيد عني عمي، روح العب بعيد عني، انت جاي تحكي يا قلبي، روح عيني، روح يا حبيبي. بس شوف الترتيب، شوف الشغل. هذا شغل مطعم كباب سيد باسم، شوفه حتى من الحروره ما كبرت، كله لابسين نص ردان نص ردان، خادم وممنون. راح تقول يابا نص ردان شلون؟ يعني المطعم دافي ومشغلين بيه التدفئه. الف هلا ومرحبا والف عافية على الياكل. تجهيزاتنا مستمرة وهذا لحمنا، وابعد بعيد والعب بعيد وسولف وياي بالنظيف، سولف وياي، هذا شغلنا عمي. ترى خبره 33 سنة، احنا ندور وجوه، ندور الاسم، ندور السمعة، ندور الشغل النظيف. مو والله جاي فلان وعلان يوقف لك ورا ال keyboard وكتب هيجي وحكى هيجي، انت جاي تحكي، جاي تسولف. يلا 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 اخوي، يلا شباب، يلا شباب، يلا عيني، حضر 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 حضر، ما عليك فقط الاتصال بارقام المطعم، واللي يحكي خليه يحكي، وهذا شغلنا. انت لحق بينا وشوف شغلنا وشوف ترتيبنا، وبعدين عود تعال وقول واحكي. يلا عيني، يلا شباب، تعبتوا؟ لا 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 تتعبون، لا تتعبون عمي، لا تتعبون، لا تتعبون. الف هلا ومرحبا من مطعم كباب سيد باسم.